السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في احسن احوال يا ربي. جبت لكم شوربة رائعة لهذا الشهر المبارك، تخليو عليكم بالصحة والراحة يا ربي. المهم شوربة ديال واحد المكون رائع البنات، صحي، فوائده رائعة. اش نقول لكم، هو نسال الله الا تنسى عليا البروكولي كيمشي ليا البروكولي الصراحة رائع، قمة الروعة. ذوقوها وردوا عليا، جربوها وذوقوها وردوا عليا في الكومنتات. يلا بسم الله على تبارك الله. والله كندوقها كنقول لكم راه زوينة زوينة وباقي كنجرب. كندير شوية الزويته بلديه مع شوية ديال الزبدة بلديه، الزبدة عادية. كنقطعوا البصله خضاريه ولا عادية كما كتشوفوا، ثم بطاطا، ثم courgette بهذا الشكل، نقطعوها عشوائية. ها هو المكون الرئيسي البروكولي، غسلوه بالخل مزيان، شوية ديروا شوية الملحة وشوية البزار وصافي. كنغطوه بالماء صافي البنات. رائعة، عشيوه دغيا كتوجد، تقدر تعتمدوا عليه على في رمضان، يعني يقدر معتمد عليه في رمضان، يعني بقى ديروه عوض شي حاجة صحية، عوض ديروه في العشاء، ديروا الحريره، ديروا هاد ال soupe كتجي زوينة. المهم كان يعني اللي عندها ال mixeur واللي عندها ولا تخليها تبرد شوية وديرها في الخلاط الكهربائي. المهم طحنوا على هذا الشكل البنات وتقدموها بالصحة والراحة، كتجي رائعة البنات. جربوها وردوا عليا، شي حاجة top. راه نسيت فرماجات، كتضيفوا 3 الفرماجات كما كتشوفوا. صراحة جربوها وردوا عليا، راه رائعة البنات، رائعة ورائعة وصحية، وحسن من بقات تنوعوا شوية، مرة حريره مرة هادي مرة هادي مرة هاد ال soupe، بقات ديروها وصحية، خصوصا الدراري الصغار كتكون. المهم غيعجب، واخا ما كيشربوش لكم الحسوبه، راه الحسوبه ولا الشوربة هكا هادي يذوقوها يقول لك زيدني، يعني 100%. انا مجربه مع ولادي جات رائعة، نتمنى تجربوها.